اعتقد ان ماهوش وقتها، مازال فيه برنامج ولازم نوصلوا البرنامج تاعنا، مازال فيه زيارات خنشلة وتيسمسيلت وتيزي وزو هذه، وربما جانت، ربما يعني مازال ما حددناش من هي الأولى والثانية والثالثة، وممكن تكون فيه ولايات أخرى. أنا شخصيا صراحة عندي رغبة كبيرة باش نزور قسنطينة، راني في مدة ما رحت ليهاش وألفتها وألفوني هما الناس تاع قسنطينة، وإن شاء الله نمشي لها كذا. قسنطينة في شي، قسنطينة فيه باتنة، فيه تيارت، فيه.